انا ضحية الملولي، كنعترف بها امام الملك. اذا خصو يجي يسترني انا دابا، ما يخلينيش انا هكا راجل القباج لاحني ويخليني انا بلا زواج. على الاقل نقول ليه راه فاسي، واخا ما فاسي ما والو، المهم ندوزوها. راه عنده ال AMG، دوزو على وجه ديك ال AMG، يدوز فيها، دوز عليه ان شاء الله. فهمتوا؟ donc قالت لي coach فايجا واش c'est vrai؟ اختي ويلي، دابا انا كنت ساكته على هادشي هذا كامل، اليوم سافجرها. بغيت غدا الصفحات يصبحوا ملولي هو سبب الطلاق ديال سكينة بن جلون والقباج. صافي، ودابا بغيناه يجينا للحلال، يجي يسترني. ملولي قال لكم با شيفور الطاكسي وانا غباره وانا كندير الحشيش، هو اللي علمني داكشي كامل. كذب عليكم؟ هو اللي داني الحانه الليلية، كنت معاه. كيخلص كيدير لي ديك تيراش راش، كيقول لي انا نغرم عليك، وانا حاله فمي كنقول واه هذا هو الراجل. صافي، يعني دوخني بداك العالم، ضحك عليا ضحك عليا. صافي، دابا خصو يتزوج بيا، خصو يسترني دابا. فهمتوا؟ دابا الا ما تزوجش بيا غندعي، حيت انا بقيت ما نبقى لا قباج لا مدلولي، ما يمكنش. au moins الملولي نقبلوا به، ما عندناش مشكل، ولكن دابا ما خصوش، خصو يطلق مرا، ما خصوش يبقى مزوج بها. علاش انا يكذب عليا يقول لي انا كنبغيك وما مزوج؟ ودابا ملي حطيتو امام الامر الواقع نكرني، قال لهم لا با شيفور الطاكسي. هذه مهند وما كتباش، مهند وما كتباش عليا. قال لك ما خلا ما قال لك با ما كلاش شهر اللحم، ما كتبش با شيفور الطاكسي. فهمتوا الاخوان؟ حنا ما كنختاروش والدينا، هادشي اللي عطا الله، با شيفور الطاكسي. حنايا غير عائلة فقيره، الفقر عمره ما كان عيب، صافي. وهادشي اللي كاين. اما حشومه تخليني بحال هكا الملولي، خاصك تسترني.